بالله جاك نهار وفكرت أني كثرة التجارب الفاشلة قادرة تميزك على غيرك حتى كي ما تنجحش؟ راه أعطيني دقيقة نوريلك كيفاش. باش نفهم الموضوع أكثر، ثم معلومة يلزمك تعرفها، وهي أنه الإنسان كي يتكسر ومن بعد يبرى يعني 100%، العظم متاعه يولي أقوى من أول مرة. وهذه ردة فعل طبيعية حطها فينا ربي سبحانه باش الجسم يتأقلم والمرة الجاية الضربة نفسها ما تكسروش. هذاك علاش حتى في الحياة اليومية كي تجيك مشكلة ولا كي تفشل في برشا حاجات، صحيح تستحق فترة باش تتعافى، أما المرة الجاية يعني ترجع أقوى وأقوى وتولي عندك مناعة ونفسية قوية ضد المشاكل. هذاك علاش في أول فيديو قلت لك راي التجارب الفاشلة تميزك على غيرك. وهكا كان عجبك المحتوى ما تنسيش تتبعنا على اليوتيوب، اكتب في ال recherche محمد عزيز بدري تو تطلع لك أول قناة إذا كنت حابب تشوف أكثر محتوى. وتو نقول لكم السلام عليكم.